Salam alaikum. Inch'Allah, pour cette vidéo, on va continuer le cours de filtrage après redressement en déterminant les différentes grandeurs caractéristiques. La dernière vidéo, on a étudié le circuit de filtrage pour le simple alternance. Pour cette vidéo, on va l'appliquer sur les autres circuits de redressement. إذا كتلاحظوا عندنا في هاد لي سيركوي عندنا seulement le redressement. إذا عندنا لي sorties de ces circuits U يعني en noir كما كتشوفوهم دابا. Après يعني فين غنبغيو نديرو الفلتراج يعني غادي نزيدو le condensateur en parallèle مع la charge. إذا ديجا شفنا لو برانسيب ديال الفلتراج قلنا فين كنزيدو ان كوندونساتور يعني هاد لو كوندونساتور كيتشارجا و كيديشارجا و كيعطينا يعني لا فورم دو لا طونسيون اوندولي يعني كتكون لا فالور ماكسيمال ابوبري كتبقى لا ميم دونك لا فالور مينيمال اللي كتكون كطيح للزيرو يعني كطلع لواحد لا فالور يعني سوبيريور ا زيرو و قريبة لا فالور ماكسيمال. تي هي لا بيريود de la tension d'alimentation. Donc, l'état initial, le condensateur qui est chargé, qu'on appelle dans le temps de charge initial. Après, le condensateur qui est déchargé durant ce temps de déchargement. Et ainsi de suite. Après, qu'on a le temps de charge, c'est qu'on calme le premier temps de charge initial. Après, qu'on conserve les durées ou bien les intervalles de temps. كنلاحظوا المدة ما بين جوج اللحظات ديال لا فالور ماكسيمال دونك كتبقى كونستونت صافي هاد المدة اللي كتعاود بيان سور كنسميوها لا بيريود ديال هاد لا طونسيون في لا سورتي دو فلتراج دونك on appelle يعني la période de renflement. Donc on va voir après c'est quoi le renflement. Donc pour la première grandeur qu'on va déterminer c'est la fréquence de renflement. كتلاحظوا هنا بالنسبة لا بيريود دو رونفلومون كتبقى هي نفس لا بيريود ديال لا طونسيون داليمونطاسيون سافو دير تي ار كتساوي تي يعني بقى لا فريكونس دو رونفلومون هي نفس لا فريكونس دو لا طونسيون داليمونطاسيون اللي هي اف. بنفس الطريقة بالنسبة للمونتاج دوبل التيرنونس يعني في لي دو تيب اللي هما ترانسفورماتور بوان ميليو و دوزيام مونتاج ديال بوان دو غريس. On fait qu'insider le condensateur. C'est le principe qui met la première vidéo. Le condensateur qui charge à la tension d'alimentation ou qui décharge une fois tu te la nouvelle tension les radis appliquée à le condensateur. Bien sûr au bout fin qui tarja est supérieur la tension qui وصل le condensateur après déchargement qui est عاود charge et ainsi de suite. إذا في هاد الحالة عندنا لا بيريود دو رونفلومون تي ار دونك هي المدة يعني الفاصلة ما بين يعني دو فالور ماكسيمال يعني متتابعين. إذا تلاحظوا هنا يعني هاد لا فالور دو تي ار يعني كتساوي النص يعني النص ديال لا بيريود داليمونطاسيون سافو دير تي ار كتساوي تي سير دو. On déduit à la fin que la fréquence de renflement égale le double de la fréquence de la tension d'alimentation. Deuxième grandeur caractéristique, le renflement. Donc là, le renflement, هو الفرق ما بين يعني les deux valeurs limites. Ça veut dire هو الفرق ما بين la tension maximale و minimale اللي كتفاري عليها la tension في la sortie. إذا ER كتساوي U max ناقص U minimal. بالنسبة ل U max خصنا ناخدو على البال بالنسبة لي زيكزارسيس يعني في لي زيكزام دابا خصنا هاد U max خصنا نعرفو كيفاش نجبدو القيمة ديالها دونك على حسب كما قلنا لو موديل ديال لا ديود اللي كيتفرض علينا في ليكزارسيس. Ça veut dire pour le cas ديال لا ديود idéal le cas le plus simple la tension maximale في la sortie هي نفس la valeur maximale اللي كاينه في l'entrée. Ça veut dire U max كتساوي E max. نورمالمون بالنسبة لجميع الأنواع ديال لي سيركوي دو رودريسمون يعني السامبل التيرنونس و الدوبل التيرنونس. ميتنون إلا عندنا لا ديود عندها لا طونسيون دو سي عطاونا القيمة ديالها. إذا هنا خصنا نردو البال إذا في الحالة ديال سامبل التيرنونس دونك كيما شفنا يعني في لا بروميير بارتي يعني في الرودريسمون لا فالور ماكسيمال هي الماكس سافو دير لا فالور ماكسيمال ديال لاليمونطاسيون و كنقصو منها لا طونسيون دو سي.
بالنسبة لدوبل التيرنونس، إذا هنا خصنا نردو البال عاوتاني، عندنا جوج حالات. الحالة الأولى بالنسبة للرودريسمون افيك لو ترانسفورماتور ان بوين ميليو، كتبقى عندنا نفس العلاقة، يعني الأولى اللي هي U max كتساوي U max ناقص VS. Par contre, deuxième exemple ديال le redressement, ça veut dire avec 4 diodes. إذا هنا la valeur maximale هي يعني U max ناقص 2 fois VS. يعني خصنا نردو البال لهاد لا ديفيرونس. غرافيكمون نقدرو نجبدو يعني هاد القيمة ديال لو غونفلومون. إذا هي كما كتلاحظو هو الفرق ما بين la valeur maximale و U minimale. Pour la troisième grande caractéristique, on a l'indice de renflement. Donc cet indice il a le symbole ديال le rendement à peu près, donc égal à ER sur Umax. Donc l'intérêt ديال هاد l'indice normalement فين كنعرفوا القيمة ديال le renflement par exemple 4 فولت. اذا هنا هذا 4 فولت حيت لو رونفلومون كيعطينا فكره على لا كاليتي ديال الفلتراج. ديجا قلنا كل ما تيكون يعني هاد لو رونفلومون صغير كل ما نقدروا نقولوا بان عندنا ان بون فلتر، ولكن لو بروبليم خصنا ناخذوه بعين الاعتبار يعني لا طونسيون ماكسيمال. اذا هنا الا كانت كما قلنا ار كتساوي 4 فولت وكانت لا طونسيون ماكسيمال يعني صغيره حتى هي مثلا نقولوا عندنا 8 فولت في لا فالور ماكسيمال، اذا ما نقدروش نقول بان عندنا ان بون فلتر. باغ كونطخ الا عندنا لا فالور ماكسيمال كبيره بزاف يعني نقولوا مثلا 300 فولت، اذا 4 فولت بالنسبه ل 300 فولت اذا يعني تري فيبل بارابور 300 فولت، اذا نقدروا نقولوا هنا عندنا ان بون فلتر. اذا هنا ضروري خصنا يعني نعرفوا القيمه ديال هذا الانديس دو رونفلومون باش كيعطينا واحد الفكره تري اكزاكت على لا كاليتي دو سو فلتر. إلا بغينا نعبرو على هاد لانديس دو رونفلومون يعني اون بورسون، يعني يكفي نعرفو القيمة ديال لانديس دو رونفلومون اللي حسبناه في لا بروميير ريلاسيون وكنضربوها في 100 كتعطينا لانديس اون بورسون. Maintenant la tension moyenne. Donc déjà شفنا يعني le principe pour déterminer la valeur moyenne في les premiers circuits. قلنا بأن هاد la valeur moyenne يعني équivalent ديال واحد القيمة اللي كتبقى constante. Ça veut dire يعني durant يعني tout le temps. يعني اللي هي كتكافئها القيمة ديال la tension continue. يعني كنعرفو أن la tension continue كتبقى constante. هاد la valeur moyenne كتعطينا فكرة على القيمة إلى يرجع لنا la tension continue. لاحظتو هنا بالنسبة ل la tension I de T يعني رسمناها ابوبخي يعني لينيير، لان نورمالمون يعني هذيك لي بارتي ديال الديشارجمون شارجمون تقريبا لينيير، يعني تو سامبلومون بور فاسيليتي لو كالكول دو سيت فالور موين. ما كاينش اون غروند ديفيرونس ما بين لا فالور يعني تيوريك ما بين لا فالور يعني ريال. اذا لا ريلاسيون اون جينيرال يعني اللي كنستعملوها باش نحسبوا هاد لا فالور موين. Donc une moyenne égale à 1 sur TR, il y a la période de la tension qu'on va déterminer sa valeur moyenne, fois l'intégrale de 0 jusqu'à TR, la période de la tension, fois D de T. Déjà qu'on a mathématiquement l'intégrale qui représente la surface ديال الشكل اللي كيتحدد بلا فورم ديال لا طونسيون وما بين لاكس ديال لي زابسيس اللي هو لو طون وما بين يعني لي دو دروات فيرتيكال اللي كيحددوا يعني لا بيريود تي ار. اذا سمينا هاد لا سيرفاس يعني كونت اس، لا بروميير ريلاسيون غتعطينا اون موين كتساوي 1 على تي ار فوا اس. اون فا ديدوير ابخي كو اون موين فوا تي ار كتساوي اس. ديجا كنعرفوا بان la période كتبقى constante ainsi la valeur moyenne par définition. إذن هاد la relation ديال U moyenne fois TR يعني normalement كتreprésenter une surface ديال rectangle، لأن TR donc هي القاعدة و U moyenne هو الارتفاع. إذن غنسميو المساحة ديال الريكتانغل باغ اس زيرو، لأن نورمالمون غادي تعطينا لا ريلاسيون بأن اس كتساوي اس زيرو. حنا الهدف ديالنا في الاخر هو نقلبو على لا فالور موين. إذا باش نقلبو على لا فالور موين بحال هاد لا ريلاسيون اي موين فوا تي ار كتساوي اس، يعني خصنا نقلبو على القيمة ديال اس في لا بروميير كورب. إذا هنا باش نلقاو هاد بروميير كورب، إذا هنا بور كالكولي، إذا هنا باش نحسبو المساحة ديال هذا الشكل هذا كتلاحظوا يعني غادي نقسموه على 3 ديال الاشكال باش نسهلوا علينا يعني الكالكول ديال هاد لا سيرفاس. غنقسموها ل S1 و S2 S3. اذا S1 هي المساحه ديال المستطيل و S2 S3 ce sont des triangles. اذا لا ابليكينا لي ريلاسيون ديال لي سيرفاس عندنا
S1 كتساوي E مينيمال اللي هو العرض الطول أو القاعدة فوا تي ار. نفس الشي بالنسبة ل S2 مساحة المثلث والارتفاع ديالو في هاد الحالة عندنا هي ER مضروبة في القاعدة ديالو هنا ونسميوها T2 مقسومة على جوج. نفس الشي بالنسبة للمثلث الثالث يعني S3 يعني ER فوا T3 على جوج. إذا هنا بيان سور on va simplifier cette relation. كنعملو ب ER على جوج تعطينا T2 زائد T3. كيبان لكم بأن T2 زائد T3 يعني كتعطينا tout simplement TR. إذا في الآخر غادي نعملو بار TR. هنا غادي نعوضو ER par sa relation اللي هي U max ناقص U minimal et après on va simplifier. إذا نوحدو المقامات غتعطينا 2 fois U minimal زائد U max ناقص U minimal على جوج. إذا 2 U minimal إلا جمعناها مع ناقص U minimal كتعطينا 1 U minimal وفي الآخر كتعطينا U max زائد U min sur 2 le tout fois TR. إذا كنعوضو S0 اللي هي المساحة ديال المستطيل ب U moyenne fois TR و S كنعوضها بلا غولاسيون اللي لقينا U max زائد U minimal على جوج fois TR. كنلاحظو بأن هاد TR هنا كيتعاود إذا on va le supprimer وفي الأخير كنحصلو على هاد النتيجة النهائية U moyenne كتساوي U max زائد U min sur 2. إلا بغينا نلقاو U moyenne يعني بطريقة أخرى نقدرو نستنتجوها من لا كورب اللي عندنا هنا. إذا كنلاحظو بأن يعني ER كاينة ما بين U minimal و U maximal. إذا هنا لا فالور موين دابخي هاد لا غولاسيون كنفهمو بأنها كاينة يعني في النصف ديال يعني القطعة اللي محصورة ما بين U max و U minimal. وبهاد الطريقة يعني كنلقاو U moyenne كتساوي U minimal. باش نوصلو U moyenne خصنا نزيدو يعني النص ديال ER يعني زايد ER sur 2. أو بطريقة أخرى يعني نديرو العكس يعني نلقاو U moyenne يعني كنطلعو الفوق يعني هي U max. في هاد الحالة خصنا نقصو ER على جوج. وأخيرا يعني on va déterminer C c'est-à-dire la capacité du condensateur. Donc إلا عقلتو في la dernière vidéo c'est-à-dire la vidéo précédente قلنا بأن القيمة ديال هاد la capacité كل ما كانت كبيرة كل ما la valeur minimale يعني كتكون plus grande. Donc maintenant on va démontrer يعني cette liaison ما بين la capacité C et le renflement ER. Donc on va prendre l'exemple de circuit mono-alternance. بالنسبة le courant E moyen qui traverse la résistance R يعني كنعتبروه كما قلنا c'est un courant continu لأن c'est une valeur constante. Alors E moyenne en appliquant la loi d'Ohm égale à U moyen sur R. من ناحية أخرى كنعرفو بأن un courant c'est la variation de la charge يعني pendant un certain temps يعني delta Q على delta T. كنعرفو هاد لا فارياسيون دو لا شارج بيان سور كتجينا من الكوندونساتور. الكوندونساتور هو اللي كيتشارجا بالاليمونطاسيون وكيديشارج على لا ريزيستانس. اذا نقدروا نقولوا هنا بان لا كاباسيتي دو سو كوندونساتور هي نفس لا فارياسيون دو لا شارج اللي كدوز في لا ريزيستانس سير دلتا U يعني لا فارياسيون دو لا طونسيون اللي على لا ريزيستانس. Donc une variation de delta T اللي هي TR كتقابلها une variation de la tension اللي هي ER. يعني pour chaque période on a une variation ديال ER. Alors هنا C كتساوي E moyenne وكنعوضو دلتا T par TR و دلتا U par ER. وكنعرفو TR هي 1 sur FR. نقدرو هنا نعوضوها كترجع لينا C هي E moyenne على ER فوا FR يعني TR كتعدنا في الأول في البسط المقلوب ديالها غادي يهبط المقام بالنسبة ل FR. أو نعوض لو كورون E moyenne par tension moyenne en appliquant la loi d'Ohm كتصبح لنا لا غولاسيون C هي U moyenne على R فوا ER فوا FR. دونك هنا بهاد العلاقة نقدرو نحسبو لا كاباسيتي باش نحصلو على واحد القيمة ديال ER دوني. إذا هنا كنستنتجو هاد لا غولاسيون هنا بغينا نقلبو على ER يعني ER كتساوي في هاد الحالة E moyenne على R فوا C فوا FR. دونك فهاد لا غولاسيون كتبين لنا بأن إلا كانت عندنا C قيمة كبيرة إذا بيان سيغ ER كتصغر. دونك داكشي اللي قلنا في الأول. ولا ديتو بال حاجة أخرى عاوتاني بالنسبة لا فريكونس دو رونفلومون عندنا نورمالمون دو كا. في المونو التيرنونس عندنا FR كتساوي F وفي الدوبل التيرنونس FR كتساوي يعني 2 فوا F. إذا بالنسبة للدوبل التيرنونس يعني لا فريكونس كتزاد سافيدير في كتزاد لا فريكونس كتنقص ER. ولا رجعتو لا كورب يعني غتلاحظوا هاد الفرق ما بين المونو التيرنونس والدوبل التيرنونس. يعني في المونو التيرنونس كتكون عندنا ER يعني كبر بالنسبة يعني للدوبل التيرنونس.